سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم gratin de pommes de terre au fromage. هذا الكراتان يجي بزاف بنين. هنا عندي حبيبات بطاطا، نقيتهم، غسلتهم، قطعتهم بهذا الشكل، درتهم في الكسكاس، درت لهم شوية ملح وشوية فلفل الكحل ودرتهم يفوروا. بعد ما فارو وجدت ال plat تاعي، دهنته بشوية تاع زبده، حطيت البطاطا فيه، رحت نخدم la sauce béchamel. بالنسبة la sauce béchamel، في كاسرونه حطيت مغرفه زبده، مغرفه فرينه، خليتهم حتى طابوا مليح، ومن بعد بديت نضيف لهم الحليب وحطيتهم فوق النار حتى بدات تثقال. la sauce béchamel تاع اليوم ما حبيتهاش تجيني ثقيله، يعني غير بدات تثقال نحيتها من فوق النار وزدت لها مغرفه كبيرة تاع fromage ياكوران، ال fromage اللي زاد لها بنه وجات بزاف بنينه. خلطتها مليح مليح حتى ذاب هذاك الفرماج في la sauce béchamel وفرغتها فوق الكغاتان تاعي، يعني فوق البطاطا. الكغاتان تاع اليوم ساهل، اقتصادي، تقدروا ديروه غير بمكونات بسيطة اللي كاينه في كل بيت. وبعد ما فرغت هذيك la sauce béchamel كامل فوق هذاك الكغاتان بهذه الطريقة وغطيت كامل البطاطا، رحت جبت الفروماج هذا تاع ياكوران. هذا ال fromage râpé بنين وهايل ويذوب، que ce soit فوق البيتزا ولا فوق les gratins يجي بزاف هايل. حطيته من الفوق ورحت شعلت الفرن تاعي، درت الكغاتان يطيب. الكغاتان راهو واجد، جا مفرمج بزاف بنين كما راكم تشوفوا، جاي شهي. نتمنى تعجبكم الوصفة تاع اليوم وتجربوها. سلام.